تاجر انتيكات فاكر نفسه ضحك عليا لما اشترى لوحه قديمه، بس ما كنش يعرف المفاجآت اللي كانت مستنيته. انا ورثت عن جدي شقه قديمه في وسط البلد، وكانت مليانه كراكيب وحاجات قديمه ما كانتش فاهم قيمتها. وفي يوم قررت انضف الشقه وابيع الحاجات اللي ملهاش لازمه، فجبت تاجر انتيكات اسمه المعلم صبحي. المعلم صبحي دخل الشقه وعينه اتقلبت اول ما شاف لوحه قديمه كانت مركونه ورا الدولاب، بس عمل نفسه مش مهتم وقال لي ببرود: دي لوحه عاديه يا ابني، والبرواز بتاعها مكسور، اخدها منك ب 100 جنيه عشان خاطر جدك الله يرحمه. انا كنت محتاج اي مليم فوافقت وبعتها له، بس بعد يومين شفت صورته على الفيسبوك وهو منزل اللوحه وكاتب: تم الحصول على قطعه نادره من عصر النهضه، المزاد هيبدا من مليون جنيه. في اللحظه دي الحقيقه نزلت عليا زي الصاعقه، وعرفت ان المعلم صبحي مش بس ضحك عليا، ده استغل جهلي وسرقني ببجاحه ما كنتش اتخيلها. قبل ما اقول لكم ازاي لبسته في قضيه دوليه وخليته يندم على اليوم اللي دخل فيه شقتي، صلوا على النبي في التعليقات، واللي يكتب يا رب ربنا يرزقه رزق واسع يغير مجرى حياته ويبعد عنه ولاد الحرام. وما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. قررت ما اسكتش، بس ما رحتش اتخانق معاه، كلمت واحد صاحبي شغال في وزاره الاثار وبعت له صور اللوحه اللي كنت مصورها قبل ما ابيعها. الصدمه ان اللوحه طلعت فعلا اثريه ومسجله في كشوفات الاثار المفقوده من سنين. المعلم صبحي كان فاكر انه اذكى من الكل، بس انا بلغت عنه وعن المزاد اللي كان هيعمله. وفي يوم المزاد والناس الاجانب متجمعين، البوليس كسر المكان، وكانت اللقطه اللي وقفت قلبه. المعلم صبحي اتقبض عليه بتهمه الاتجار في الاثار والتهريب الدولي. اول ما شافني في القسم وشه اتقلب وبقى لونه اصفر كانه شاف شبح، وقعد يترجاني اتنازل ويقول لي: يا ابني انا كنت بهزر معاك، خد فلوسك وزياده. بصيت له بكل قرف وقلت له: انت عبيط ياد، انت فاكر ان الاثار دي لعبه؟ وفعلا اللوحه رجعت للمتحف، وهو دلوقتي بياخد القلم اللي فوقه من اوهامه ورا القضبان. الناس في التعليقات اتقسموا، ناس قالت اني بطل وحميت اثار بلدي، وناس قالت اني كنت ممكن اخد منه فلوس واسكت، بس انا شايفه ان الحق ما بيضيعش، واللي يفتكر نفسه اذكى من القانون لازم ياخد على دماغه. انتوا ايه رايكم؟ هل اللي عملته ده صح، ولا كنت المفروض استفيد من الفلوس؟ شاركوني رايكم في التعليقات.